ايه يا بنتي عاملين لنا حلو ايه النهارده؟ حلو ايه؟ انا بغسل المواعين اللي ما بتخلصش دي. يعني مفيش حلويات؟ لا ما عملتش. انا عايز اكل حاجه حلوه، كنافه، بسبوسه، قطايف، جلاش. اشرب عصير يا عم، في عصير في التلاجة. يا بنتي ما العصير شربناه قبل الفطار. طيب ما انت عايز ايه؟ عايز اكل حاجه حلوه، قلت لك كنافه، اي حاجه من انا مش عملت لك اول يوم رمضان؟ اول يوم رمضان؟ هو رمضان اول يوم بس بتعمل فيه حلويات؟ طيب شويه كده وابقى اعملها. طب هنزل اجيب كنافه كده تعملها؟ لا ما تجيبش كنافه. ليه ما تجيبش الكنافه بتاخد سمنه كتير قوي. اللي بتاخد سمنه كتير؟ طب خلاص اجيب قطايف. لا ولا قطايف. ليه ان شاء الله؟ بتاخد زيت كتير يا عمرو والله. زيت كتير؟ كنافه سمنه كتير وقطايف زيت كتير؟ امال عايز اجيب ايه يعني؟ انا دلوقتي عايز اكل حاجه حلوه. انزل هاتلك ب 10 جنيه بسبوسه ولا حاجه. انزل اجيب ب 10 جنيه بسبوسه؟ 10 جنيه يا بنتي، ده ايام جدي وجدك. طب استنى 10 جنيه بسبوسه. خد. ده ايه ده ان شاء الله؟ ما في قطايف اهو. ده تفطير من اول يوم رمضان. من ايه؟ من اول يوم رمضان. اول يوم رمضان؟ حلوه حلوه. ايه ده يا بنتي؟ ده بقت طريه يا بنتي، دي تتاكل ازاي دي؟ لا حلو. سفنج؟ هاكل سفنج؟ معروف على القطايف ان بتبقى ناشفه، دي ايه دي؟ سفنجه. ما انا مش هعمل قطايف تاني غير لما دي تخلص. ده عقاب ده ولا اسمه ايه ده يعني؟ يو يا عمرو، انت يا ابني ما بتلاقيش حاجه تزعق عليها قبل الفطار ولا بعد الفطار؟ قبل الفطار تقعد تزعق على الاكل وعايز برضو كل حاجه ومخلل ومش عارفه ايه، وبعد الفطار عمال برضو. خلاص هروح لامي تعمل لي قطايف. ولا بتقول انت كل ما تعمل تقول لي هروح لماما اكل عندها؟ ايوه، ما هو انت مش عايزه تعملي لي الزيت قليل والزيت مش عارف والسمنه كتير ما الحلويات بتاخد حاجات كتير والدنيا غاليه. والسكر نسيتيه؟ والسكر صحيح والله كنت ناسيه. العسل كده مش بياخد له بتاع قد ايه عسل؟ كيلو صح؟ فلا داعي منه بقى خلاص كده. انزل هاتلك ب 10 جنيه قطعه بسبوسه او كنافه وكلها وخلاص. قطعه بسبوسه او كنافه يا بنتي؟ 10 جنيه اللي تجيب دلوقتي يا بنتي، ما تضحكيش عليا. طب اقعد اتلكك بقى يا عم. اقعد اتلكك؟ ماشي. خليك خشي نام. خش انام، بغسل المواعين يا اخويا. اغسلي المواعين.